ازاي؟ النهارده هقول لكم نصايح عن ازاي تعرف العقد اللي جاي لك ده فيه نصب ولا لا. ازاي تتاكد من ان العقد اللي جاي لك ده عقد سليم، وان انت لما تسافر دبي فعلا هتشتغل ومش هيتنصب عليك في الموضوع ده. اول حاجه احنا اللي بنتكلم فيه ده لو انت موجود في مصر مش في الامارات. يعني لو انت موجود في مصر وحد بعت لك عقد وقال لك اهو ده العقد يلا تعالى اشتغل في دبي، قبل ما تتحرك من مكانك وانت بتتكلم مع الراجل ده ازاي تعرف ان العقد ده سليم فعلا، عقد موثق، عقد لما تروح هناك هيبقى ماشي صح، عقد مش هتروح هناك تلاقي نفسك منصوب عليك، او تنزل في المطار هناك تلاقي ان مفيش حد مستنيك وان الشركه دي شركه وهميه، او ان يقول لك اي حاجه تخليك يتنصب عليك في الموضوع ده. لو حد كلمك قال لك انا جايب لك عقد في دبي، او ان انت اتقابلت في الشغلانه الفلانيه وانت اصلا ما قدمتش في الشغلانه دي، الموضوع ده نصب. يعني هم مش بيدوروا بشمعة على الناس انتوا فين يا جماعه علشان وانت قاعد في مصر انا بعت لك عقد. لا، ده انت لازم انت تكون مقدم عنده ويعمل لك انترفيو ويسالك اسئله ويشوف الابلكيشن وياخد الورق بتاعك قبل ما يعمل لك العقد اصلا. يعني هو ازاي هيعمل لك عقد هو ماهوش باسبورك حتى؟ دي بتحصل كتير قوي، خد بالكم ان دي بتحصل كتير جدا. حد هيكلمك او هيبعت لك ايميل يقول لك يلا انت اتقابلت في الشغلانه الفلانيه بمرتب ب 200,000 جنيه وتذاكر طيران خاص ومش عارف ايه وحاجات، بس ابعت لنا ورقك عشان نكمل الاجراءات. طب منين انا ابتديت وانت اصلا ما تعرفنيش وانا ما اعرفكش؟ اي حد هيقول لك انت اتقبلت في حاجه وانت اصلا ما قدمتش فيها اعرف ان ده نصب. انت طبعا هتبقى ناسي انت قدمت فين، او هو ممكن يقول لك انا جبت سي فيك من الموقع الفلاني، وانت لما يقول لك الموقع الفلاني خش دور على الموقع شوف فعلا انت حاطط السي في بتاعك هناك ولا لا، شوف فعلا انت قدمت هناك ولا لا. اتاكد من الحاجات دي. اول حاجه ان هو باعت لك من ايميل بتاع الشركه، يعني ايميل مش @جيميل او @اوتلوك او @ياهو. الايميل لازم يكون الشركه، يعني اسمه اسم الشركه .com. خش على اسم الشركه ده بص عليها اتاكد ان الويب سايت ده صح. ممكن الويب سايت ده يبقى ويب سايت وهمي برضو، فبص تحت هتشوف هل الشركه دي ليها عنوان فعلا في دبي. لو عنوانها مش في دبي يبقى ده موضوع نصب. ولو ليها عنوان في دبي خد اسم الشركه ده، وفي موقع شركات دبي اللي هحطه لك تحت في الديسكريبشن، الموقع ده خاص بالحكومه، هتحط اسم الشركه في الموقع ده هيقول لك هل فعلا الشركه دي موجوده في دبي ولا لا. في قانون دبي ممنوع اي حد ياخد من شخص فلوس علشان يعينه. يعني اي حد هيقول لك هات فلوس تامين ولا فلوس عشان نمشي لك اجراءاتك وبعدين تستردها من الشركه لما تشتغل، ولا ادفع انت تذكره الطيران وبعدين هنبقى نديها لك لما تيجي، ولا هات فلوس عشان نعمل لك الفيزا، اي نوع من الفلوس طلبها منك حتى لو جنيه يبقى ده نصاب، لان هو ممنوع قانونا ان حد يطلب منك فلوس علشان يشغلك. كمان حاجه تانية معانا، هو دلوقتي لما يبعت لك عقد عمل، هو العقد كذا صفحه في بنود كتير، مش هتفرق البنود دي كلها ايه. يعني هل يعني قصه البنود اللي في العقد دي ممكن تشوفوا الفيديو تاني اللي هو قبل ما تمضي على العقد عشان تعرف بنود العقد ايه اللي احسن لك، ايه اللي ممكن يضحك عليك فيه، ايه اللي ممكن، يعني دي كلها حاجات ان هو انت ممكن تاخد حاجه اقل من اللي المفروض تاخدها، يعني عدد ايام اجازه اقل او اوفر تايم اقل او مرتب اقل. لكن مش دي القصه، انا النهارده بكلمك ازاي يتنصب عليك. يعني هو يبقى العقد ده اصلا كله ملوش وجود. في اخر صفحه في العقد ده لما يكون موثق، يعني العقد قبل ما يبعته لك بيبقى موثق من عند العمل والعمال، فاخر صفحه في العقد بيبقى فيها من فوق رقم العقد ده، رقم التوثيق بيبتدي باس تي، حرف اس تي وبعدين رقم. الرقم اللي فوق ده انت تاخده لما هو يبعته لك بالايميل، يبعت لك العقد بالايميل، تاخد الرقم اللي فوق ده تحطه في الويب سايت بتاع وزاره العمل، هيطلع لك بيانات العقد. يعني دي حاجه اي حد ممكن يبص عليها. بعت لي العقد، انا هشوف الاس تي الرقم السيريال بتاع العقد ده، هحطه في الويب سايت، هعمل سيرش، هيقوم مطلع لك خط كده يقول لك العقد ده طالع لفلان الفلاني من شركه فلان الفلان، وهل العقد ده فاليد ولا كانسل ولا استخدم خلاص ولا ايه نظامه. فانت ساعتها يبقى انت معاك معلومه موثوقه دلوقتي من الحكومه ان العقد بتاعك ده عقد سليم. بعد ما يبعت لك العقد وانت وافقت عليه خلاص تمام، هيبعت لك تاشيره دخول. تاشيره الدخول دي ليها اشكال مختلفه، ممكن تخش سياحه او ممكن تخش عمل او في حاجه اسمها زياره. هو المفروض ان هو يجيب لك الزياره، ان يبعت لك تاشيره زياره. تاشيره زياره دي معناها ان انا رايح البلد دي اشتغل، بس دي زياره وانا هناك هعدل الوضع واطلع الاقامه بتاعتي واعمل الحاجات دي، ان انا رايح بناء على العقد ده. لكن هو لو بعتها لك تاشيره سياحه، لا، تاشيره سياحه مش اكيد ان هو يقلبها لك تاشيره عمل، لان هو ده دلوقتي جايبك تاشيره سياحه وقال لك انا هجربك. لا، ما هو ممكن يجيبك زياره، لان الزياره دي مدتها شهر، يجيبك زياره وخلال الشهر ده يجربك، لو انت تمام خلاص كمل، لو مش تمام لا هيرجعك تاني. فالتاشيره اتاكد انها تاشيره زياره. برضه لما يبعت لك التاشيره ممكن تاخد رقم التاشيره تحطها في الويب سايت بتاع الحكومه تعرف هل التاشيره دي سليمه ولا لا. اخر حاجه هقولها لكم النهارده اللي هو تاشيره عمل حر.
دي حاجه مش موجوده اصلا، يعني ده اختراع احنا مخترعينه، لكن هو قانونا ما فيش حاجه اسمها كده. اللي بيحصل في تاشيره عمل حر دي ان انت بتشتري فيزا من شخص، يعني شخص عنده شركه، الشركه دي بيحق له ان هو يطلع عليها فيز عمل لموظفين، فهو بيعمل لك عقد ويطلع لك فيزا عمل على الشركه بتاعته ويديها لك. هو اصلا مش عايزك تشتغل عنده، هو هيدي لك الحاجات دي وياخد منك فلوس. فانت لما تروح هناك بيديك ورقه اسمها عدم ممانعه. عدم ممانعه ده ان هو ما عندوش مشكله ان انت تشتغل في مكان تاني او تنقل فيزتك على حد تاني، فهو مجرد بيبيع لك ان انت تاخد فيزا وتقعد هناك في دبي وتدور على شغل. لو لقيت شغل عند حد تاني لازم الحد التاني ده هينقلك على الفيزا بتاعته. فورقه عدم الممانعه دي معناها ان انا مش مانع ان الشخص التاني ده ينقلك على الفيزا بتاعته. هو نقلك على الفيزا بتاعته الشخص التاني، خلاص انت كده بقيت ايه، شغال مع الشخص التاني مش مع الاولاني. بقى انت ايا كان المبلغ اللي انت دفعته للشخص الاولاني ده هو لمجرد ان انت تيجي البلد. دي ما اسمهاش تاشيره عمل حر، لان هو ما فيش حاجه اسمها تاشيره عمل حر. دي اسمها ان انت اشتريت فيزا عمل من عند شخص ورحت بعد كده لما وصلت هناك نقلتها لشخص تاني. الشخص التاني ده ممكن تنقلها بعده لشخص تالت، لقيت شغل تاني تقول له لا انا هنقل على شخص تالت فتنقل على شخص تالت. الموضوع ده مش احسن حاجه، يعني انت لو طلعت بفيزا سياحه ودورت هناك على شغل احسن لك من ان انت تعمل الحركه دي. حط لكم اللينكات بتاعت مواقع الحكومه اللي تقدر تعمل عليها تشيك للعقد وتشيك لتاشيره الدخول وتشيك لاسم الشركه في الديسكربشن تحت. في الفيديو بتاع العقود في دبي علشان تعرف البنود بتاعت العقد وايه اللي ليك وايه اللي عليك، برضه بص عليه. تساعد الناس عشان الناس تساعدك، تساعد الناس عشان ربنا يكرمك.